مساء الفل. البنت مالك بتصورني بالتليفون بتاعها؟ يا ترى حلوه ولا وحشه يا اختي؟ بصوا النهارده عملنا من فرخه واحده صينيه مكرونه بشاميل وكفته ما شاء الله بسم الله صلوا على النبي، محشي زبده. مش عايزه احكي لكم انا سويت المحشي ده كام ساعه. ايه تسلمي يا كبدو. بصوا بقى انا على ما جوزي يجيب السلامه من الشغل كان الاكل خلص. العيال ما استنوش لحد ما ابوهم يجي. المهم ايه معايا انا، شايفين المكرونه والله العظيم 3 بصدر فرخه. عملنا صينيه مكرونه قمر زي اللي انتوا شايفينها دي، بس اتاكلت والله. بصوا ما شاء الله ربنا يحسن ما بين ايدينا جميعا، اللهم امين. ناولين الكفته يا سهام. كمان عملنا كفته، كمان عملنا الجمال فرحانه. خلاص خليك. بصوا صينيه ولا تقوليش صينيه يا بنتي يا ملك. اللهم صل على النبي ببركه اسماء الله. شايفينها لا؟ تعالي هنا لكم ولا صبحي كابر ولا مش عارفه ايه. بصوا فرخه دلعنا البيت كله وهيصناه وحياه ربنا اهو زي ما انتوا شايفين. وزي ما بقول لكم كل مره ربنا يحسن ما بين ايدينا جميعا، اللهم امين. ماما نعم ايه رايكم بقى في الجمدان؟ انا كنت عامله الوركين التانيين كانوا وجبه، والله العظيم كانوا هيغدونا ويبسطونا، بس جه ضيف عزيز علينا كده حطيناه والعيال ما شاء الله كلوا من الاكل قبل ما ابوهم يجي. فالمهم ايه زي ما انتم شايفين معايا الفيديو من فرخه واحده عملنا الجمال ده كله. عملنا يا صباح التفاؤل وصباح النشاط وصباح الخير كله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. وحشتوني كتير. متشكرة جدا لكل الناس الجميلة اللي دخلت في القناة من داخل مصر ومن خارج مصر ومن كل الوطن العربي. متشكرة جدا ليكم، وجودكم شرف كبير ليا والله العظيم. أتمنى الفيديو يعجبكم، أتمنى كمان إني أكون ضيفة خفيفة على قلوب حضراتكم. تعالوا نصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام ونشوف يومنا القمر يمشي إزاي النهاردة. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. النهاردة يوم الخميس، حبيت أعمل لهم صينية السعادة. قلت بقى أجري على جارتي ربنا يخليها زارعين كرنب كده قدام البيت عندنا. طلعت جري جبت الكرنباية الحلوة القمر دي زي ما انتوا شايفين، وفرخة واحدة هندلع البيت كله بفرخة واحدة. والله العظيم عملنا الكفتة وكمان عملنا البشاميل وكمان عملنا فراخ. ازاي؟ تعالوا نشوف عملنا الجمال ده كله ازاي. ببركة ربنا طبعا، وربنا يحسن ما بين ايدينا كلنا. وعاوزين اول ما ندخل المطبخ كده نسمي بالله. و لو انت داخلة المطبخ ساعة اي صلاة اي وقت صلاة لازم بتأدي الفرض بتاعك الاول علشان خاطر ربنا ما يضيعش اجرك كده وتكوني مخلصة اللي عليكي. ربنا يحسن ما بين ايدينا جميعا زي ما قلت لكم. سلقت الكرنب بسرعة طبعا مش عاوز كلام ولا حكاوي. هنا معانا الفرخة دي هتعمل الجمال ده كله والله العظيم. تعالوا نسمي بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. ونحط حتة اللايك الصغنطوط اللي انتوا بتنسوه يا جماعة. ولو اول مرة تشوفوا قناتي ما تنسوش الاشتراك لو حابين، لو مش حابين برضو هدخل قلبكم من غير استئذان. هنا معانا فرخة ما شاء الله كان وزنها 2 كيلو ونص او 2 كيلو وربع، مش كبيرة اوي ولا حاجة. المهم اخدت منها الصدرين وزي ما انتوا شايفين بخل الصدور اهو، وبسيب الهياكل اللي هي الأجنحة والهيكل بقى اللي هو الرقبة والكلام ده كله. هنرميه؟ لا والله ده احنا هنسويه وهيبقى زي القمر. وعمالة بفصل بقى كده زي ما انتوا شايفين. والورك ما شاء الله الورك عندي كبيرة كده زي ما انتوا شايفين بالظبط. ويا رب الشرح بتاعي يكون سهل وبسيط كده على قلوب حضراتكم. طبعا بقطعها كده، بقطع الدبوسة لوحدها والأفخاد لوحدها زي ما حضراتكم شايفين. وطبعا حتة الدبوسة هتكفي مع صباع كفتة. لحد هنا كويس، لحد هنا كويس. هنعمل كفتة وهنعمل مكرونة، فمش لازم ناخد النايب مثلا الورك كامل الكتف كامل. احنا النهاردة قلنا الفرخة هندلع البيت كله. معانا هنا بقى الحاجات الفراخ اللي هي انا اخدت كده الصدور هفرمها معاكم في الكبة.
والوراك ما شاء الله كده ركنتها على جنب، غسلتها حطيت عليها ليمونه وشويه ملح وشويه ماء ونقعتهم. هنا الصدور قطعتهم كده زي ما انتوا شايفين، ورحنا جري على الكبه بتاعتنا، والطماطم بتاعه المحشي بتستوي. طبعا عملت المحشي معاكم مليون مره، مش عاوزين نتكلم عنه كتير. هنا بقى زي ما حضراتكم شايفين كده مسكت الصدر بتاع الفرخه كامل، هنفرمه في الكبه كده. عاوزه اقول لكم ان الكبه دي بجد ما طلعتش حلوه خالص. الكبه الاولانيه اللي كانت عندي اللي هي باظت، هي كانت احسن من دي بكتير. المهم خلينا في موضوعنا. هنا زي ما انتوا شايفين اخدت نص كميه الفراخ يعني صدر، ومسكت كده جبت الجريل بتاعي. طبعا حطيت مكعب زبده شويه زيت، سخنت الجريل على نار عاليه، وبعدين نزلت بكميه الفراخ بتاعتي دي اللي هنعصجها علشان خاطر المكرونه البشاميل. تمام تمام. طبعا زي ما انتوا شايفين عمالة عايزاها تتفتفت مية بس معايا كده، ويعني زي ما انتوا شايفين بالظبط هتتفتفت معايا، وهنروح حاطين عليها البصلاية. طبعا ضربت البصل كله اللي معايا اللي انا هحتاجه كله. طبعا زي ما قلت لكم ان انا فرمت كمية البصل كلها اللي انا هحتاجها في الاكل. هنا رحت عاملة يعني عليها حوالي بصلتين كبار على الفراخ بتاعتي. بعد ما اتفتفتت معايا كده وبدأت ان هي تفك من بعضها، نزلت بمكعب مرقة، شوية فلفل اسود، شوية ملح، شوية سكر. بحب اضيف السكر على الاكل بتاعي كله، بيخليله كده طعم تاني. المهم ان احنا بنعصجها بالظبط زي اللحمة المفرومة. تمام لحد هنا، تمام لحد هنا، ونزيد النبي صلاة عليه أفضل الصلاة والسلام. وعلشان خاطري لو وصلتوا لحد هنا اضغطولي لايك، ربنا يرضى عنكم جميعا ويحسن ما بين ايديكم. اللايك اللي انتوا بتنسوه بعد اذنكم. هنا زي ما احنا شايفين كده الجمال اللي حضراتكم شايفينه ده، كده خلاص عصقت الفراخ. ما شاء الله ربنا يحسن ما بين ايدينا، اللهم امين. وتعالوا شوفوا هنعمل ايه تاني. هنا معايا بقى ايه حتة الفراخ او الصدر الفراخ التاني اللي احنا هنعمله كفتة. طبعا فرمته ونزلت عليه بورقتين من النعناع. عاوزة اقول لكم ان هم ودوهم في حتة تانية خالص. وبصلتين كبار مفرومين وورقتين كزبرة او عودين كزبرة. انا بصراحة كترت قوي في الخضرة. او ورق الكزبرة او الحزمة بتاعته الكزبرة، المفروض انا ما احطش الا 3 عيدان او 4، فانا كترت بصراحة. المهم ونضفت بقى، نزلت بالبهارات بتاعتي، بهارات فراخ، فلفل اسود، وكمان مكعب مرقه وشويه ملح وشويه سكر، وعليهم 4 معالق من البقسماط. تمام تمام. انا بحط كده، بصوا يعني انا ما بعايرش حاجه خالص، عمري بحط كده بحطت ايدي والحاجه ما شاء الله بتطلع مظبوطه من تحت ايدي. هنروح الكبة بقى وهنفرم الجمال ده تاني. بعد ما فرمنا الفراخ ضفت الحاجات اللي حضراتكم شفتوها دي. خلاص خرجت معايا ما شاء الله، ما احتاجتش معايا بقسماط ولا احتاجت اي حاجة تانية، خرجت معايا حلوة قوي مظبوطة وزي الفل. بس بصراحة انا كترت في الكزبرة شوية، شويتين 3. المهم المفروض ان انا كنت احط حوالي 3 4 عيدان. ما شاء الله زي ما انتوا شايفينها كده، لا محتاجة ان انا ادهن ايدي الزيت ولا ادهن المعلقة زيت. كانت حلوة مظبوطة قوي بصراحة. هنبتدي ان احنا نصبعها كده على معلقة، ونحطها في طبق تاني، وهنسيبها ترتاح في التلاجة حوالي نص ساعة. يا رب الشرح بتاعي يكون سهل وبسيط كده على حضراتكم، واكون ضيفة خفيفة عليكم يا رب العالمين. خلصتها وشايفين ما شاء الله صدر الفرخة عمل معانا حوالي 10 صوابع من الكفتة. وكمان انا مكبرة الحجم بتاعها، لو انا مصغرها شوية هيبقى حوالي 17 صابع او حاجة. المهم دول ان هم يعملوا لوحدهم وجبة. تمام وصح كده، ومكملين مع بعض الحمد لله. هنا بقى جبت مكعب زبدة وشوية زيت صغنطاطين، وسخنت الحلة بتاعتي على الآخر، ورحت نازلة بالوركين بتوع الفراخ والأجنحة والحاجات والهياكل والكلام ده كله. ونزلت طبعا بمكعب مرقة، شوية فلفل أسود، شوية ملح، وكمان عليهم بصلتين وحبيتين من الطماطم ونص كوباية مية، ورقتين من النعناع، وكمان عليهم ورقتين من الكزبرة. عايزة اقول لكم ان الكزبرة خلت طعمها زي المشوية بالظبط. حاولوا تجربوها بنفس الطريقة وان شاء الله تعجبكم. ضفت عليها نص كوباية مية وغطيتها وسبتها تعيش مع بعضها يعني زي ما انتوا شايفين. هنا وصلنا لحد هنا. طبعا عملنا البشاميل، طبعا عملته معاكم كم مرة فمش عاوزة اتكلم عنه كتير. وزي ما انتوا شايفين الفراخ بقلبها كده كل حوالي ربع ساعة. طبعا بتاخد معانا نص ساعة بالظبط لانها فراخ بيضة، ما بتاخدش وقت معانا.
البشاميل جهز معايا، عصقت الفراخ بتاعتي، جهزت الكفتة بتاعتي، وهنا كانت الصلصة استوت، غسلت الرز ورحت نازلة بعد ما صفيته من المية بديله تشويحة كده، وبضيف عليه البهارات بتاعته اللي هي بهارات محشي، شوية كمون وشوية كزبرة، وكمان عليهم ايه ما شاء الله ربنا يحسن ما بين ايدينا، وشوية ملح وشوية سكر. وبعد ما بنزله من على النار بديله تشويحة، بروح عاملة ايه، خلاص بقى باروح ضايفة الخضرة عليه بس بعد ما باطفي النار. جهزنا كل حاجة، وهنا بسلق المكرونة، وهنا عمالة أوصف لكم إن الفرخة ما شاء الله عملنا منها كام وجبة، ربنا يحسن ما بين إيدينا. وهنا عمالة أعد لكم في الصوابع بتاعة الكفتة، وعمالة أقول لكم مبسوطة جدا إن أنا عملت إيه من الفرخة بتاعتي. ربنا يحسن ما بين إيدينا جميعا، اللهم آمين. هنا بقى هنعمل ايه، هنعمل البشاميل بتاعنا. طبعا البشاميل انا جهزته وعملته معاكم كتير قوي، فمش عايزه اتكلم عنه بصراحه. المكرونه بتاعتي اتسلقت، ضفت عليها شويه بشاميل، طبعا نزلتها في الصينيه، الصينيه دهناها شويه زيت. تمام تمام. بحب اعمل المكرونه طبقه واحده بتبقى فظيعه جدا جدا، انسي بقى الطبقتين، وجربي الطريقه بتاعتي دي ان شاء الله هتعشقيها بعد كده، وهتظبط معاكي وهتبقى بصوا جميله قوي. ربنا يحسن ما بين ايدينا، اللهم امين. طبعًا ضبّطت المكرونة بتاعتي كده، سويتها وكبستها، يعني ضغطت عليها، ورُحت نازلة بقى بكمية الفراخ اللي أنا عصّقتها، اللي هو صدر الفرخة الواحد. يا رب كده الفيديو يعجبكم، وكمان إن أكون ضيفة خفيفة على قلوب حضراتكم. وهنا باضبّط الفراخ على المكرونة، وما شاء الله كده جميلة أوي. والبشاميل ده عاوزة أقول لكم إن هو أخطر بشاميل عملته في حياتي، كان خطير جدًا، جدًا. هي اسمها مكرونة بشاميل، يعني بتحب البشاميل، وكل ما تكتري البشاميل فيها بيبقى فظيع وبتبقى جميلة. أنا بصراحة ما باحبش آكل إلا الطبقة اللي فوق دي ما باحبش الفراخ ولا باحب المكرونة، باحب آكل البشاميل لوحده. فهنا باضبّطها طبعًا، وكنت ولّعت الفرن وعمّالة ألملم في حاجاتي، وقعدت على الأرض بقى زي ما أنتم شايفين كده وهنحشي. واليوم كان طويل، وكل أمّا أعمل حاجة أبُص ألاقي حد عاوزني أعمل له حاجة تانية. فالمهم ربنا يجعلنا كده ندّي ما ناخدش، وربنا يدّي لنا الصحة اللهم آمين، ويخلّينا كده لولادنا ويبارك لنا في ولادنا. زي ما أنتم شايفين بقى رجلي وجعتني وضهري كمان، وقُلت أقعد على الأرض أرتاح شويتين 3. وهنا كنا بنسوي المكرونة، وهنا كنت باحمّر الفراخ اللي كانت فاضلة معايا. وخلاص كده كان اليوم متهيأ لي خلص، ولّعت على الأكل بقى وهدّيت عليه ونزلت رُحت على الجُرن. اوعوا تفكّروا إن أنا كده هاخلّص واقعد بقى خلاص بقى أغيّر هدومي وأضبّط الدنيا، لا والله. زي ما أنتم شايفين كده عمّالة أحشي حلة المحشي، والكرنباية ما شاء الله عملت لي حلة حلوة. خلّصت ورُحت ضايفة شوية ملح وكمان مكعب مرقة على المحشي، ونزلت بقى كنت زوّدت الشوربة، أنا كنت عايزة أعمل الفراخ ناشفة كده من غير شوربة، فافتكرت إن أنا عندي محشي فلازم شوربة. المهم زوّدتها كوبايتين مَيّة كده، ورُحت شايلة الفراخ منها ونزلت بقى بكمية الشوربة أهو، وباضبّط الملح بتاعي وباضبّط الشوربة بتاعتي، وبنهز الحلة طبعًا علشان خاطر المَيّة أو الشوربة توصل لكل حتّة فيه. المكرونة خلاص كانت استوت ما شاء الله. بصوا بصدر فرخة عملنا الجمال ده كله، ومن كيلو مكرونة عملنا الفظاعة دي كلها. ربنا يحسن ما بين ايدينا جميعا، صلوا على النبي يا جماعة. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. يبقى كده المكرونة خلصت، وكمان البشاميل بتاعي خلص. فاضل معايا الكفتة آخر حاجة، حمرتها لما رجعت من الجرن، بغلفها بالبقسماط اللي أنا ضفته على الكفتة وأنا بعملها في الكب. مش صعبة خالص ولا فيها أي افتكاسات. وكمان الكيس ب5 جنيه، مش غالي ولا حاجة، فطبق كفتة زي ده مش هيكلفك حاجة والله. هنا محمد يا حبيبي ونور عيني كان رجع من الدروس، وعمال يقول لي يا ماما أنا جعان والنبي. المهم قلت له تعالى يا نور عيني، عمال بقى يفتح، عمال يقول لي يا ماما ريحتك جايبة آخر الشارع. حبيبي ونور عيني، ربنا يخليهم ويخلي لكم كل حد عزيز عليكم، اللهم آمين. المحشي كان استوى، وكنت خلصت الأكل بتاعي كله، والكفتة باحمّرها كده في شوية زيت صغنطاطين أهو زي ما أنتم شايفين، وباخرّجها، ما بتاخدش معايا 10 دقايق على النار، وبنهدّي عليها النار وسط. المحشي كان استوى معايا وكان زي الفل كده زي ما أنتم شايفين. طبعًا زي ما باقول لكم إن أنتم وش الخير عليَّ في كل حاجة، والله العظيم مش كلام، بجد والله، أنتم النعمة اللي ربنا ادّاها لي. هنا كانت المكرونة على أمّا جوزي كان رجع من الشغل كانت اتنسفت ما شاء الله. زي ما قُلت لكم كان في ضيف كده غالي علينا، جِه وحطيت له، والعيال يا عيني كل عيل يجوع، ماما أنا جعان، طبعًا الجو برّد، وأنتم عارفين إن العيال بتجوع في البرد.
ربنا يخليهم ويخلي لكم ولادكم يا رب. وانا عماله ارص الصينيه ومبسوطه منها قوي ان انا عملت من فرخه واحده عملت الجمال ده كله. حاولي تنفذي الخطه دي كده ان شاء الله يوم الخميس الجاي، وتبصي تبسطي ولادك كده وتسعديهم بفرخه واحده. دلعنا البيت كله، عملنا كفته، عملنا مكرونه، وكمان سوينا فراخ ما شاء الله. الديك ده جه منين يا حاجه؟ الفراخ خلصت واتاكلت ورحت عملت ديك من الجرن. متشكره جدا ليكم.